بتتذكر كيف وصلت لهون؟ أنا عم بحلم وأنت شقفة من مخيلتي، شيء جديد وغريب، كأنه فتنا ب loop ما بحياته بيخلص. لازم تعمل شغلة، ولما تعمل هالشغلة دغري رح توقع. يا حبيبي قلنا شو عبالك؟ حابب تكون بطل مثل سوبرمان. خيي شو هي الحياة بلا bonjour وبلا مرحبا؟ قد ايه الساعة؟ شو بيعمل بهالليل؟ شو بتعمل بهالليل تيتا؟ ايه شو بتعمل كل الليل؟ ماشي ماشي. يه وقفت. Awesome. جرب توعى.